سؤال لولبي، انت كبنت ليه بتحب تتخزوقي؟ يعني انا عايز افهم، يعني واحد يجي يقول لك انا معجب بيك، ده انا بحبك، ده انا من ساعه ما شفتك والله مش عارفه انام، ده انا بصي ده حتى الدنيا حر، الدنيا حر خالص خالص من ساعه ما شفت. في ايه يا بنت في ايه؟ يعني انا عايز افهم، يعني هو يقول لك بحبك وانت بسم الله ما شاء الله ترمي الفرحه وتروح تقول لاصحابك ده بيقول لي بحبك وبموت فيك بقى وكأنه قال لك ايه؟ قال لك ايه؟ قال لك ايه يا بنت الهبله؟ ده بيضحك عليكي، بيضحك عليك عشان ايه بقى؟ عشان المصلحه اللي في دماغه بقى. ايه عشان المصلحه اللي في دماغه؟ هتقول لي مش كله؟ لا كله، لا كله، اصل اللي بيحب هيجي كده من باب البيت ويقول للحاج او والدتك مثلا والله ده انا معجب ببنتك وعايز اتعرف عليه. غير كده بقى يبقى سيبك انت بقى، كله شغل عيال وشغل خوازيق، وانتوا بتحبوا الخوازيق، انتوا بتحبوا الخوازيق. يعني انتوا دلوقتي حاجه من الاثنين، يا اما تتعرفي قدام بابا وماما، يا اما تتعرفي الساعه 12 بالليل وبعد كذا اسبوع كده بقى نسمعك وانت بتعيطي بقى والفيس بتاعك مقلوب يا عيني، حتى الحاله بتاعتك على الواتس مقلوبه يا خرابي. ليه ليه ليه؟ اسالي نفسك ليه بتحب تتخزوقي، ليه بتحب تخزق؟ لان الحلال افضل. سانتظر، سانتظر ايه؟ ده انت لو كلب جه قال لك انا معجب بيك هتقول له قشطه يلا يلا. ليه ليه يعني ليه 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 ليه؟ نصيحه بقى من الاخر بقى، سيبكم من السطرين دول، اللي بيحبك بجد هيجي البيت كده ويقول للحاج انا والله انا معجب ببنتك يا حاج وعايز اتعرف عليها وباذن الله اللي في الخير يقدمه ربنا. غير كده بقى يبقى كله كلام ولعب عيال، بقى كله كلام ولعب عيال. سيبك بقى من الحته اللي تبقى ناقصه عندك ديت وعايزه تكملها باي حاجه، يبقى انت بتضحك على نفسك وسمعه في الفاضي ياما والله. فايه كده يعني؟ مظبطش.